يعطيكم العافية. معكم يوسف حرستاني من فريق ماس بلس سوريا. اليوم رح نكمل مع طلاب الصف التاسع بدرس طبيعة الأعداد. طبعا هذا الدرس الأول يلي موجود بكتاب الجبر. قبل ما تشوفوا هذا الفيديو بتمنى تخبروا رفقاتكم عليه. هي الفيديوهات عم تنعمل للطلاب اللي ما عندها دروس خصوصي، ما فيها عندها القدرة المادية لأنها بتحط لأساتذة خصوصي. هي الدروس هي لكم، موجهة لكم أو للطالب يلي كمان قاعد بالبيت هيك وقفت عنده فكرة معينة قدر انه فورا يفتح يلاقيها ويستوعبها من هذا الفيديو. تمام؟ فبتمنى تخبروا رفقاتكم على هي الفيديوهات، بتمنى تنشروها فورا باي جروب لطلاب الصف التاسع مشان الكل يستفاد فيها. خبروا رفقاتكم عليها، خبروا قرايبينكم، وان شاء الله التوفيق للجميع. طيب لنبلش اليوم بدرس طبيعة الأعداد. طبعا هو الدرس الأول بكتاب الجبر. عندي أنا العدد العادي. شو هو العدد العادي؟ العدد العادي هو كل عدد يكتب بالشكل A على B. تمام؟ طبعا نعرف انه وقت بنرمز لعدد بنرمز بحرف ونرمزه لعدد فهو عدد مجهول. طيب A على B. طيب حيث ان ال A هو عدد صحيح. شو هي الأعداد الصحيحة؟ تعالوا نرجع نعمل فلاش باك شوي لورا ونشوف شو هي الأعداد الصحيحة. العدد الصحيح هو عدد بعد الفاصلة، مثلا أنا بقول 50 فرضا. المهم بعد الفاصلة يكون صفار، ما بدي بعد الفاصلة في أعداد. هذا بنسميه هو عدد صحيح. تمام؟ إن كان موجب أو إن كان سالب. يعني فيني أجي أنا من ناقص مليار قد ما كان له صفار، بعدين هيك وصل لعند الصفر أعداد، كل أعداد بعد منها عدد. تمام؟ بعدين 1 2 5 10 قد ما كان للانهاية. تمام؟ فهي الأعداد هي أعداد صحيحة. المهم بعد الفاصلة ما إلها أصفار. تمام؟ يعني ما له كتابة عشرية. طيب فهو الA هو عدد صحيح، يعني إن كان سالب أو موجب ما له فاصلة. تمام؟ وB عدد طبيعي. شو هو العدد الطبيعي؟ العدد الطبيعي أنا هو يلي بيكون كيف الأعداد الصحيحة بس ممكن تكون موجبة أو سالبة. العدد الطبيعي بيعطيني من عند الصفر بالأعداد الصحيحة للانهاية. تمام؟ يعني أعداد طبيعية بنرمز لها بالرمز N يلي هي 0 1 2 هيك للانهاية شو ما كانت. تمام؟ فهي هي الأعداد الطبيعية. طيب عم بيقول لي بس ما بدي اياه انا بيساوي صفر، معناها بس بستثني من هي الاعداد الصفر، البي ما لازم يكون بيساوي للصفر. تمام؟ يعني مثال اذا بدنا ناخذ عليه مثال، فلنشوف شو بناخذ عدد صحيح. نقوا اي عدد صحيح بدكم اياه من هون. 5 فرضا، 5. تمام؟ على عدد طبيعي ما بيساوي الصفر، ناخذ الواحد مثلا على 1. هذا هو عدد عادي. طيب عدد ثاني عدد صحيح خلينا ناخذه ناقص 7 مثلا. على شو ناخذ؟ ناقص 7 على 2 فرضا. ممكن انه ناخذ ناقص 7 على 2. ممكن ناقص 13 على شو ناخذها؟ على 3 فرضا او على 3. تمام؟ فهلا هي الاعداد كلياتها عادي، هو بيطلع على العادي هو عدد عادي. تمام؟ اي عدد من هدول هو عدد عادي. بس بدي لاحظ شغله صغيره انا. 5 على 1 شو بيطلع الناتج؟ اذا بدي اقسم 5 شغلات على شغله فبتطلع هو 5. الخمسه عدد صحيح، معناها يمكن ان يكون العدد العادي عدد صحيح. تمام؟ فالعدد العادي هو كمان عدد صحيح، عادي ما عندي مشكلة. تمام؟ طيب هلا عندي العدد العشري. العدد العشري هو العدد الذي يكتب بالشكل A ضرب 10 قوة N. يعني فرضا أنا عندي مني عدد وليكن 3.15. تمام؟ 3.15. هذا العدد هو عدد عشري. طيب كيف عدد عشري؟ هلا العدد العشري في له بعد الفاصلة أعداد، هي الأعداد لازم تكون منتهية. تمام؟ أو دورية، لا نجي لغير شغلة. أو الأعداد تكون بعد الفاصلة منتهية. طيب شو يعني؟ قال أنا هاد صار فيني أكتبه بالشكل، شو هو الشكل؟ قال 3 ضرب 10 عفوا 3 1 5 ضرب 10 وناقص 2. قال أنا كل ما زحت الفاصلة لليمين بضرب ب10 وناقص
شغله، ناقص واحد كل ما زحت الفاصله لمكان، تمام؟ يعني زحت اول وحده بقول صارت 31.5 31.5 ضرب 10 قوة ناقص 1، رجعت زحت الفاصلة مرة ثانية صارت 315 ضرب 10 قوة ناقص 2. طيب إذا كان عندي مني مثلا رقم 15.1725، تمام؟ هلا أنا بدي زح الفاصلة مرتبة مرتبتين 3 4، صار العدد بيساوي 1 5. جيب هدول الأعداد كلياتها وين؟ بعد الفاصلة. 1 7 2 5، جبت كل هي الأعداد لهون ضرب كم وحدة أنا حكيت؟ 1 2 3 4، معناها ضرب 10 هو ناقص 4، تمام؟ هي 4، فهذا بنسميه هو العدد العشري. العدد العشري هو عدد عادي، تمام؟ معناها العدد العادي غير صحيح، يعني ما له كتابة صحيحة، هو ممكن انه يكون عدد عشري او كتابته العشرية دورية غير منتهية، هذا غير صحيح. انا عندي العدد العادي ممكن يكون صحيح، ممكن يكون عشري مثل هذا بنسميه هو عدد صحيح، تمام؟ عدد عادي عفوا، بنسميه عدد عادية هدول العددين. أو كتابته العشرية غير منتهية. شو يعني كتابته العشرية غير منتهية؟ عفوا، كتابته العشرية دورية غير منتهية. شو يعني دورية؟ يعني خلينا نمسح هدول، بنحكي على عدد كتابته دورية غير منتهية. يعني مثلا أنا عندي مني عدد وليكن 5.3333 عم يضل يتكرر هي الثلاثة، تمام؟ فهذا أنا بسميه هو عدد دوري غير منتهي، تمام؟ ويمكن انه اعبر عنه بالكتابة يلي هي 5.33 وحط خط فوق اللي عم يتكرروا، تمام؟ فانا ما بعد بكتب الباقي، بما انه حطيت هذا الخط معناها الباقي هو 3، تمام؟ انه الثلاثة هي عم تضل تتكرر، ممكن اني احطها بس على هي، ممكن اني احذف هذا كله حط بس عند هي الثلاثة الأولى عم تضل تتكرر عدد لا نهائي. ممكن كمان إنه يكون مثلا 16.172 فرضا، بعدين 172، بعدين 172، فأنا بمسح هدول الأرقام بقول له ال 172 هي عم تضل تتكرر، تمام؟ فهذا عدد دوري غير منتهي. طيب هو العدد الذي تتكرر خاناته بدءا من حد معين، يعني انا عندي مني هون ممكن كمان مشان تكون صحيحة ممكن نقول انه هي 9 1 بعدين 7 3 7 3 7 3، يعني ممكن يكون في اعداد قبل الفاصلة، فهون 7 3 7 3 7 3 عم تضل تتكرر، بنلاقيها للا نهاية عم تضل تتكرر، تمام؟ ما بينتهي العدد، فهي 7 3 من هون عم تتكرر، يعني مو شرط فورا بعد الفاصلة يكون عم يتكرر، يكون في اعداد بعد هدول الاعداد اللي بعد الفاصلة الباقي كلياته عم يتكرر، تمام؟ فهو العدد الذي تتكرر خاناته بدءا من حد معين. طيب يعني إذا بدنا ناخذ مثال رح ناخذ مثال مثلا 7.333، فهو بيساوي 7.3 عليها خط. ممكن إني آخذ، تعرفوا العشرة على 3؟ 10 تقسيم 3 قال بيطلع بيساوي 3.3333، يعني بيساوي 3.3 عليها خط، هذا كمان هو عدد دوري. طيب العدد الغير عادي قال هو العدد الذي كتابته العشرية غير منتهية. بتطلع عند مني أنا عدد مانو دوري ومانو منتهي، يعني بعد الفاصلة مثلا عم يطلع مع مني مثلا 16.7 5 8 6 10 مثلا بعد منا 1 5، الأعداد ما عم تتكرر، أعداد يعني عشوائية عم تضل تطلع عند مني بعد الفاصلة، هذا بنسميه هو عدد غير عادي. المثال على هي الأعداد عند مني العدد هو بي، هو بيساوي 3.14، تمام؟ تقريبا 3.14، بس بعد هي الفاصلة بيطلع عندي أعداد أنا ما بعرف عنها شيء، تضل تطلع عم تتغير، ما لا يعني نسق معين او الا انه هي عم تتكرر نفسها، تمام؟ ف 3.14 بعد منها الاعداد ما بعرف شو هي، تطلع كثير مكرره. عندي مثلا جذر 2، على الجذر 2 كمان بيطلع هو 1.4 مثلا 5 7
حطينا فاصلة ثانية، مثلا 5 7 6 1، ما بعرف هي الارقام ما دقيقة، انا بحافظ بس 1.4. تمام. بعد منها الاعداد مو معروفة عم تتكرر ولا ما عم تتكرر، هي ما عم تتكرر اساسا. تمام. بس الاعداد بعد منها مختلفة، ما عم يطلع عند مني اعداد انا معروف شو هي الاعداد. تمام. طيب معناها بنرجع بنعمل اعادة على السريع. قلنا انه العدد العادي هو كل عدد يكتب بالشكل A على B. A لازم يكون عدد صحيح، B عدد طبيعي لا يساوي الصفر. ركز لي على هي انه لا يساوي الصفر. بالمقام باي كسر ممنوع نحط صفر تحت بالمقام. تمام. بالكسر ممنوع نحط صفر بالمقام. تمام. ف5 على 1 طلعت 5، ناقص 7 على 2 تطلع 3.5، ناقص 3.5. هي قدرت تطلع ما بيهمنا. المهم انه انا كاتبه بهذا الشكل. قال يمكن ان يكون العدد العادي عدد صحيح. تمام. يمكن ان يكون العدد العادي هو عدد صحيح. عندي العدد العشري قال هو الذي يكتب بالشكل A ضرب 10 قوة N، فشفنا هذا بنسميه هو A. هي ضرب 10 قوة ال N، حيث ال A عددان صحيحان، ال A فاصلة ال N، فهذا هو عدد صحيح. تمام. الناقص 2 هو كمان عدد صحيح. طيب قدم مني هذا العدد كمان هو 1 5 1 7 2 5 ضرب 10 هو ناقص 4، كمان هو عدد عادي، عدد عشري يعني كمان اعداد عشريه، وبنرمز لهم انه هن اعداد عاديه. تمام. معناها العدد العادي اللي ما صحيح، يلي ما بيحقق انه هو صحيح، يعني اللي له فاصله، قال لازم يكون عشري، معناها يكتب بهي الطريقه، يا اما دوري غير منتهي، يعني بالشكل 7.3 مثلا عم يتكرر، او بهذا الشكل مثلا، او اي شكل ثاني انت بدك اياه. ممكن هون نحن كمان نضيف 5.167 بعدين نقول 8 8 8 8، فبنمسح هدول بنقول له هذا هون ال8 عم تضل تتكرر. تمام. هذا عدد دوري غير منتهي. طيب العدد الغير عادي قال هو العدد الذي كتابته العشريه غير منتهيه. مثال هو الباي، هذا بنسميه باي. تمام. باي. تمام. في جذر الاثنين اللي هو 1.4. هلا عندي تمرين انا بالكتاب هو تدرب. خلينا بس نمسح اللوحه هون. شو عم يقول لي؟ قال لتكن لدينا الاعداد التاليه، اعطيني هدول الاعداد 3، قال احسب كل منهما بصيغه كسر. طبعا كلياتهم بتعرفوا تحسبوا بصيغه كسر، يلي ما بيعرف ينتبه ونشوف كيف بيحسبها بصيغه كسر. يعني توحيد مقامات، بدي اياها كلياتها بشكل كسر لحاله، ما بدي اياها كسرين، ساوي لي اياها كلياتها على صيغه كسر. كمان عم يقول لي اي من النواتج عدد عشري او غير عادي. تمام. فيعني استنتج لي طبيعه هي الاعداد شو هي اللي طلعت مع منها. طيب عندي 3 على 4 زائد 1 على 6، قال انا بدي وحد المقامات. كيف بنوحد المقامات؟ خلينا نضرب هون ب6 بالمقام هذا، وهذا الكسر هذا بضربه ب6، هذا بضربه ب4، فخلص انا هيك وحدت المقامات فوريا. ممكن تقول لي نضرب هي ب3 نضرب هي ب2 كمان صحيح. فلنشوف هلا بيطلع معمني هون 4 ضرب 3 18، 4 ضرب 3 12، عفوا 6 ضرب 3 18 على 6 ضرب 4 24 زائد 4 ضرب 1 4 على 24 المقام المشترك. 4 زائد 18 ويساوي لا 22 على 24. طيب هذا شو بيساوي انا عند مني هذا الرقم؟ قال هو 11 على 12. تقريبا بيطلع تقريبا 0.91، يمكن 91 6 يمكن فيه بضل عم يتكرر فيه الستات هذا الرقم. تمام. فبنشيل هي الستات بنحط له شخطه فوق هي السته. تقريبا تاكدوا انتم من الناتج بالاله الحاسبه. طيب هذا العدد اللي طلع عند مني شو هو؟ قال هو عدد دوري غير منتهي. عدد دوري غير منتهي، يعني عدد عادي. تمام. طلع عند مني هو عدد عادي. طيب ناخذ الثاني، قال هو 7 على 2 2، هذا 1. 7 على 2 ناقص 8 على 5 ويساوي. كمان بنوحد المقامات، هون نضرب ب5، هون نضرب ب2. 5 ضرب 7 35 على 5 ضرب 2 على 10 ناقص 16 على 10 وتساوي ل 16 على 10.
طبعا هون بس وحدنا المقامات، بنطرح فوق تحت بضل مقام مشترك ما بقرب عليه، تمام؟ فهي شو بتطلع عند مني؟ وتساوي ل 1.9 16 على 10 1.9 يعني بتساوي 16 ضرب 10 قوة ناقص 1، تمام؟ هذا هو عدد 20. تمام؟ عدد 20 كتب على هي الطريقة A ضرب 10 قوة N. ال A عدد صحيح ضرب 10 قوة N، تمام؟ فهو عدد 20 يعني هو عدد عادي. تمام؟ طيب الثالث B زائد باي على 2. B أو باي عادي ما دخل، فهو نفس الاسم ما يخالف. طيب هلا بدنا نوحد المقامات، فصارت هذا عم بيساوي عند مني 2b على 2 زائد b على 2، تمام؟ فصارت 3b على 2. 3b على 2 نحن العدد هذا البي هو عدد غير عادي، انت بالفحص او وين ما شفت هذا العدد يلي هو البي ففورا عدد مضروب بعدد هو بي، خلص فورا نقول له هذا العدد غير عادي، تمام؟ فهذا العدد غير عادي، يعني وين ما شفت في بي خلص قل له غير عادي. كانت 2 بي عم يقول لك هذا العدد عادي ولا مو عادي؟ قل له ما له عادي، تمام؟ هذا عدد غير عادي. شو ما كان العدد مضروب بي خلص قل له فورا هذا العدد غير عادي. ولهون بيكون انتهى درسنا، بتمنى تكون حققنا فيه افاده كثير لجميع الطلاب. حلوا بتمنى انكم تحلوا اسئله تدرب كوظيفه، تمام؟ بعد الدرس فوريا بتلاقوهم، واي شيء بيصعب عليكم فيكم تراسلوني على صفحتي الشخصيه على الفيسبوك، انا موجوده تحت بالرابط، او ممكن تحاكوني على قناتنا على التليجرام، تمام؟ بتمنى ما تحطوا الاستفسارات او الاسئله باليوتيوب لانه كثير صعب اني ارد عليهم، اساسا ما فيني اني ارفق صوره او اي شيء، فالافضل يكون يا على قناتنا على التليجرام يا اما حسابي على الفيسبوك، يا اما في كمان رقمي على الواتس فيكم كمان تتواصلوا عليه. بنهايه هذا الفيديو بيكون موضوع على بالفيديو، تمام؟ يعطيكم الف عافيه، كنت معكم يوسف حرستاني من فريق ماس بلاس سيريا، بالتوفيق.